الاكتئاب الوظيفي، مين منا ما بيعاني من الاكتئاب الوظيفي، ومين منا ما بقعد ساعات كثير طويلة وبتفشش بالاكل خلال ساعات دوامه. اهلا وسهلا فيكم بقناتي والجداد، ما تنسوا تعملوا سبسكرايب لليوتيوب شانل عشان توصلكم اجدد الفيديوهات كل يوم خميس. الاكتئاب الوظيفي بيجي بطريقتين، سواء كنت كثير مشغول ومش قادر تنتبه ولا تنتبهي على حالك، او بس عم بتعد ساعات النهار علشان يخلص من غير الانتاجيه اللي انت بدك اياها. فالاكتئاب الوظيفي انا بدي احكي عنه من منطلق كيف احنا ممكن نضر حالنا وما ندير بالنا على حالنا، خصوصا صحيا، لانه احنا بوظيفه سواء شاغلتنا كثير او مش مسامحتنا احنا ندير بالنا على حالنا بالطريقه المضبوطه، وهذا بخلينا يا اما نتفشش كثير بالاكل خلال النهار او نترك حالنا ساعات كثير طويله، بس انا بروح البيت الساعه 7 8 بالليل بصير بدي اعوض الراحه اولا تبعتي، وثانيا نقص الاكل والنيوترينتس والعناصر الغذائيه المهمه اللي انا ما اكلتها خلال النهار. فهذا الشيء اللي بدي احكي عنه، لانه كلياتنا بنعاني منه، الاشخاص اللي بتشتغل ساعات كثير طويله، فبتلجا يا اما ان هي they nibble a lot، بلقمطوا كثير، بيشوفوا اي شيء ممكن يكون موجود قدامهم من غير وعي ومن غير انتباه، وبصير عندهم الاكل الغافل اللي بنحكي mindless eating، بصيروا اي شيء موجود قدامهم ياكلوا. اذا عندهم لانش بريك بصيروا كلياتهم بيجتمعوا ايش ممكن يطلبوا فاست فود من برا او شيء اكل مش صحي، لانه الكل بيكون بيجتمع بدهم ياكلوا بهذا الوقت المعين والمخصص لهم. اول نصيحه، كل ساعتين قوموا امشوا 5 دقائق. هذا إشي كتير رح يفرق، اول شيء بنفسيتكم، ثانيا بالانتاجيه تبعتكم، وثالثا بمعدل الحرق. ما تستقلوا ابدا بانه اتس ذا اكت اوف سيتنج، اللي هي كل مجرد ان احنا قاعدين ساعات كثير طويله ورا الكمبيوتر بمطئ الحرق تبعنا كثير، وبنفس الوقت جسمك بيتعامل معك على اساس انك انت نايم او عضلاتك ما بتتحرك والدوره الدمويه ما بتتحرك بطريقه كثير مناسبه لنا ولا بطريقه سليمه. فحط ريمايندر او حطي ريمايندر كل ساعتين اقوم اتمشى 5 دقائق، كل ساعتين 5 دقائق، منها بصفى الفكره تبعك تقدر ترجع تتفرج على السكرين من اول وجديد، انتاجيه تبعتك كثير بتتغير ونفسيتك بتتحسن، وثالثا معدل الحرق تبعك بضله ممتاز. الشيء الثاني، اشخاص بيقعدوا ساعات كثير طويله بالدوام، اهم شيء to prepare their meals up front، يعني لازم من احنا نكون محضرين ايش الوجبه اللي بدي اكلها قبل ما اطلع على الدوام، لانه انا عارفه انه حتضلني بالدوام 9 ل 12 ساعه، فاكيد رح اجوع. فعشان ما يصير في عندي المغريات كثير كبيره قدامي واضطر اكل من برا او اكل من زملاء الجايبين اكل مش حيكون مناسب لإلي، بحضر اكلي قبل بليله. الناس بيحكوا لي الصبح انا ما بلحق ويلا ويا دوب ومرات اولاد ويلا اوصل على دوام، اتس فاين. قبل ما ننام بالليل بنحضر سندويشه تبعتنا، خضره تبعتنا، فواكه تبعتنا، السلطه بحط عليها بروتين، شو النظام الغذائي اللي انت حابب تتبعه وانت حابب تتبعيه بتحضريه بالدوام. بس نروح على البيت بناكل اخر وجبه، بس لانه احنا استهلكنا سعرات حراريه خلال النهار، فكميه اكلنا رح تكون اوتوماتيكلي بالليل ما رح تكون الكميه اللي كثير اكبر، زي ما لو انه احنا ما درنا على بالنا على حالنا خلال كل اليوم ورحنا اكلنا سعرات حراريه كثير اكبر بالليل. وهذا الشيء بدي برضه اذكركم فيه، ناس تحكوا لي اكل بالليل هو بنصح، اكل بالليل مش هو اللي بنصح. كميه السعرات الحراريه اللي اذا اكلناها خلال النهار مقارنه بكم سعر حراري حرقناه خلال اليوم، هذا اللي بياثر فعلا على زياده وزننا او نزول وزننا. فانا اذا طول النهار ما اكلت وكان حرقي كثير بطيء وانا ما تحركت ابدا وقعدت ورا السكرين طول اليوم، معناته السعرات الحراريه اللي استهلكتها كثير قليله. روحت على البيت دماغي بيحكي لي لازم تكافئ حالك لانك انت اشتغلت واجتهدت خلال النهار وهذا الوقت الوحيد اللي لك، فبصير باكل سعرات حراريه كثير اكثر من ما حرقت، فالديفيسيت والفرق السعرات الحراريه حيكون مش لصالحي، فعشان هيك بزيد وزن الاشخاص اللي بيشتغلوا ساعات طويله من غير حركه وباكلوا اكثر بالليل. فهدول اكثر 2 تيبس، بليز انكم ما تنسوا اذا كل ساعتين تقوموا 5 دقائق. اشخاص اللي في عندهم كمان لانش بريك ممكن نص ساعه او ساعه بيقدروا يطلعوا يتمشوا اكثر، ربع ساعه او ثلث ساعه. ما تنسوا تحضروا اكلكم، تجيبوا اكلكم معاكم من البيت. والاشخاص اللي ما بيقدروا يحضروا اكل من البيت كثير في اوبشنز ممكن تاخذوا من عندنا من بريمروز، نبعث لكم اكل كمان صحي، بس تروحوا على البيت تكون الكميه تبعتكم كثير اقل. وما تنسوا انتم بتيجوا اولا، فعشان تقللوا من حده الاكتئاب الوظيفي بساعات العمل الطويله واللي انتم بتخليكم ما ديركم على حالكم، فكروا بحالكم اولا ودائما حضروا اكلكم قبل بليله. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب يوتيوب شانل، تابعوني بالفيديو الجاي. سلام.